السلام عليكم، مرحبا بكم، انا معكم en live en direct bien sûr في l'émission تاعكم الواعر مع صاحبي لاتيتشي مليح، هو ماشي لاتيتشي mais bon عمر خلوفي bien sûr، وخوكم عمر شنداري في تنشيط. Restez branchés. Sujet واعر اليوم، est-ce que ça existe toujours l'amour؟ ماذا بينا تبعتونا les messages à 1000%، انا معاكم. Voilà ها voilà directement اكو في la radio. الكلمة اللي عجبتني في النغمة تاع شاب مراد، عشقك خرافي. إيه كاين ناس اللي عندها عشق مجنون bien sûr، وكاين ناس اللي ايضا نحبها هكا بالالوان اللي تمد الطاقة الايجابية في هذا الجو الجميل واليوم المشمس bien sûr، نحيوها بزاف بزاف. تحياتنا لكم كامل كيما راكم. موضوع كيما اليوم كيما قلت لكم في la radio نهضروا بزاف على l'amour ونهضروا بزاف على الحب، حتى برا نحكيو على الحب حتى في الحياة اليومية تاعنا. Mais بصح كلمة بسيطة، est-ce que ça existe toujours؟ Est-ce que مازال تامنوا بلي انه حب زمان كيما حب الان؟ عيطونا 023 70 90 90 tout simplement و répondez لنا. الو السلام عليكم، وش راك حبيبي؟ الصحة لاباس؟ ربي ورحمته. شكون معانا؟ حمزة من الجولف. وش راك خويا حمزة؟ احكي لي مع السخانة اليوم فيها demi-manche، ما تقولي والو. شافت خويا، شافت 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 شافت. Mais bon ايام جميلة على كل حال. حلوة تاني. راك فرحان حمزة. تما شغلك ثمانية. اي سال عليك الخير ان شاء الله خويا، سال عليك الخير حبيبي. تما même انت راك plaque 80 ان شاء الله. تما كيف شغلك ثمانية عليا ولا كيف اخويا؟ ما فهمتش انا يا خويا. معليش خويا حمزة. الله يعيشك حبيبي، الله يعيشك، ربي يعيشك حبيبي، بارك الله فيك. Merci beaucoup، merci beaucoup. هيا حمزة، موضوع تاع اليوم كاين بزاف ناس تحكي معاهم يقول لك الحب بكري، ما تمسخرش، il existe toujours. فاهمني كيفاش؟ كاين بزاف ناس اللي بدلت وجهه النظر تاعها خويا العزيز. ايه صح. وكيفاه؟ ايه وكيفاش ça existe؟ Est-ce que tu as vécu une belle histoire d'amour 2004؟ عجبتني beaucoup حب هادي خويا، ما نحكي لكش. صح معليش، beaucoup حب و beaucoup love. كيفاش هادي traditionnelle جابوها لك؟ السلام عليكم، هاي لك ديها، بقى على خير. صح تسمى بدا après le mariage. ايه ومازالك لاباس هذاك le degré تاع الحب مازال ولا نقص شوية؟ ينقص شوية مع الوقت. ها يرحم باباك، تما انت اكثر من ليوناردو دي كابريو يا حبيبي. هكذا d'accord d'accord، فهمتك فهمتك فهمتك. وعلاش كاين بزاف ناس يشوفوا باللي نقص ولا كاين ناس، اسمع كاين حمزة، كاين ناس يقول لك يا خويا بكري هذيك دوك ما كاش. علاه؟ D'accord. بالك نشوفوا بلي الماديات طغات على المعنويات. ها c'est que ولات une question d'argent. بصح. En tous les cas حمزة خويا، ان شاء الله برك الهضرة تاعك هذه بينت لي بلي خويا كي شغل هو عايش في التيتانيك خويا، ونتمنى لك تكمل في التيتانيك، وان شاء الله يا ربي برك التيتانيك هذاك ما يغرقش. C'est صح. الناس صح. En tous les cas merci beaucoup، ربي يعيشك، ربي يعيشك خويا، تهلا في روحك. مرحبا بكم، على سلامتكم، تحياتنا لكم كامل. كيما راكم، موضوع جد شيق، على بالي باللي الناس كامل راح تعيط في 23 70 90 90 ما حاضرين معنا bien sûr. Et justement نروحو نسمعوا، كاين اللي يقول لك عشقك le roi، عشقك le roi يا خويا، واش راك حاب؟ نروحو نسمعوا directement الشاب مهدي اللي نهديوها للصديق الجميل صاحب الالوان الجميلة والزاهيه في هذا اليوم الجميل، واحد حبيبنا وخلاص. ابعد خويا. عشقك le roi. هذا الشاب مهدي اللي نحيوه bien sûr من وهران، اللي عنده une très belle voix، une façon de chanter اللي style تاعو، يبان نحيوه bien sûr. مرحبا بكم، على سلامتكم. 023 70 90 90. est-ce que ça existe؟ ومازال تامنوا؟ ما كنتش تقولوا كاع الحب بكري، فهمونا وقولوا لنا. الو الو الو، السلام عليكم، واش راكي اختي؟ لاباس؟ والله غير الحمد لله، وانتيا؟ ربي ورحمته. شكون معانا؟ مدام كيفاش؟ على بالي ça existe الحب، بصح حبيت نعرف مدام كيفاش راحت لي مدام برك. ايناس ويلاس، ويلاس ويلاس، مدام ويلاس، مدام ويلاس، ça existe كيفاش؟ باينة بلي راكي غارقة يا مدام، شوفي عندك inondation تاع الماء في الدار تاع الحب. ايه يرحم باباك، الله يبارك. تاني ايا جوزي ولي avec plaisir. الو حبيبي، السلام عليكم. الحاجة الاولى نقصت ال poste تاعك برك خويا باش ما نسمعوش. تفضل خويا، ما كاش مشكل. والله غير الحمد لله، وانت؟ Ce qui est sûr انت والمدام une très belle histoire d'amour و20 سنة و ça existe toujours يا خويا، ça fait plaisir. mais بصح حبيت نسقسيك خويا، كي سماك الله؟ كي سماك الله؟ واسمك، واسمك، voilà الاسم الكريم، عطي لي اسمك خويا مراد. وعلاش la génération تاع دوكا كي تهضر معاه يقول لك الحب زمان بكري مازال exister؟ ما كاش، علاش؟ الله يبارك، الله يبارك. اه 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 بصح بغيت نسقسيك، فيها des hauts et des bas؟ لا لا ah oui. و les hauts اكثر من les bas ولا les bas اكثر من les hauts؟ C'est normal. Ah oui، من الناس اللي يغلبهم رمضان، قول لي. قول لي، قول لي، تسمع انت يا حبيبي زوج سوايع، شوف قبل زوج سوايع قبل الفطور branché معانا لحد 2 3 لا 4، شعل ال poste تاعك وبدا الدور. وهاد العام، هاد العام وبدا تسمعنا. خويا branché معنا، branché معنا هاد العام، القوة تتكلم خويا. نعم. Ah oui bien sûr. انت خويا بابا، يا سلام. خويا اليوم اخويا تضربك بواحد العشاء واعر خويا، انا نقول لك مال. يرحم باباك، تما كي زدت قلت لها هكذا و déclarيت لها indirectement بلي راك طايح على وجهك هكا متشبك، c'est bon خويا راك مريقل. Bien sûr. ربي يحفظها لك ان شاء الله خويا، والله راه عندك الحق خويا. صحيت خويا وتحياتنا ليك وربي يحفظ لك الماء. الله يعيشك، الله يعيشك، مرحبا يا خويا، مرحبا بك في اي وقت. ساعة خويا راك في طريقك داخل الدار. خلاص يا خويا، يا خويا مرحبا، وبنتلاقاو معك في فرص اخرى ان شاء الله. شكرا، بسلامه، شكرا، بارك الله فيك، شكرا، مرحبا. مرحبا بكم على سلامتكم، تاعتنا لكم. نبدلوا شوية le style، نروحوا للنغمه الشرقية، صوت قوي، هذا يسموه زياد برجي. والله ما تعرفوا وهاك ديري تاس مزهر. تعملها مليحة. زياد برجي، هذا الصوت القوي والجميل من لبنان، مانيش غلط ياك، من لبنان. راك تشوف انت تقولي ما تعرفوش كذا. مرحبا بكم على سلامتكم، تحياتنا لكم كامل كيما راكم. مازالت معنا الساعة اللي تقدروا تتصلوا بينا في 023 70 90 90. باش ندردشوا معاكم، خاصة في الموضوع اللي اقترحناه لكم اليوم. كاين بزاف ناس تبعت لي، ناس تيبازا، ناس المانيا، ناس مسيله، ناس بيرتوتا، ناس عين بنيان، ناس البويره وعين تيموشنت، ناس القبة جيراننا كامل، نحيوهم ونقول لهم يعطيكم الصحه. يا نروحوا نونشيني un autre appel. الو، السلام عليكم. مساء الخير. والله الحمد لله، وانتيا؟ صحة لاباس؟ الحمد لله. ال moral لاباس؟ ربي ورحمته. تانيك شكون معنا؟ مدام امل. امل كي تعيطينا، ما شاء الله. امل، واش ديري في الحياة اليوميه؟ Je suis juriste de formation mais راني قاعدة في الدار. ما شاء الله، ما شاء الله، bagage ثقيل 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 جدا. الله يسلمك. ربي يحفظك. الموضوع تاع اليوم، علاش la génération تاع دوكا، ندخلوها directement في صلب الموضوع، la génération تاع دوكا en général تقول تهضر ما يقولوا الحب بكري زمان. علاش كي تقولوا دي ورده ولا يحشم ولا باش يعبر على الشعور تاعو للزوجة تاعو، زعما شغل يديها رجل؟ علاش ما ولاتش هاد الامور اللي كانت زمان في رايك انت؟ À mon avis، نقول لك الصدق خويا، ما كاينش الصدق. كلش مبني على الخداع، tu veux dire؟ ماشي على الخداع، non non، non non، il y a des situations ما شاء الله، كي شغل ما يبداوهاش dans des bonnes bases. كيفاش؟ ما يبداوهاش dans des bonnes bases. Par exemple، je sais pas انايا، dire par exemple entamer une relation. Entamer une relation، ما تنتاميهاش برك هكا. Il faut الحب هذاك عنده حاجة اسمها الاحترام. Bien sûr. عنده حاجة اسمه الاخلاص، عنده حاجة اسمه الاخذ والعطاء، فيه الموده، فيه الرحمه. هاد المودة والرحمة مخصوصين بزاف ولا مخصوصين. نقصوا. Oui، نقصوا، oui. واحد ما ولا يجوز لواحد. نعم. واحد ما لا يجوز لواحد. ولا غير c'est grave. في وقتكم انتم كيفاش؟ في وقتنا، واش نقول لك انا؟ هاي. وقتك واقيل. انا حشمت نسقسيك، هاي روحي directement، est-ce que عشتي قصة حب؟ Oui. تما ça existe؟ Oui، bien sûr que ça existe. Ça existe و ça existe ويولي يبان اكثر بعد العشره. D'accord، تما يزيد بعد الزواج يزيد. بعد الزواج يزيد. Il faut شغل il suffit pas de dire je t'aime هكذاك وخلاص. الحب افعال. بعد يولي افعال. يولي هذه هي، وبينهما موده ورحمه. Par exemple، je ne sais pas، par exemple si tu tombes malade، تلقى هذاك اللي يدير لك la tisane. تلقى هذاك، تلقاه يخاف عليك. الى و surtout يا صديقي، على بالك الحب يقاس في الشده. Ah oui، اللي يوقف معك وقت الشده. يعطيك الصحه، يقاس في الشده. التم صح، tu peux dire لمرتك ولا زوجتك ولا حبيبتك ولا تقول لها صح نحبك بمعنى الكلمه. صح، بارك الله فيك، وجهة نظر في محلها، ونتمنى لك ان شاء الله ايام كاع حب وايام كاع افراح. مازال يجيب الكادوات، ياك لاباس؟ نعم. مازال يجيب الكادوات؟ Oui، يجيب les cadeaux، وكي ما يجيبش ما فيها باش كيما يقولوا. Voilà، exactement. Merci beaucoup، يعطيك الصحة. Ah oui، normalement déclaration ماشي bonjour. Normalement تعطي له déclaration ماشي bonjour. Non, je le déclare. با با با. Mais هكذا un petit coucou à mon mari. ان شاء الله يسمع فيك. نعم. ان شاء الله يسمع فيك. إن شاء الله. Et tu passes le bonjour à Mouh Exactement، avec plaisir. يسلمك. Avec grand plaisir، merci beaucoup، شكرا، بارك الله فيك. تحياتنا للاستاذ number 1. مزيان الاستاذ محلايلي ما يخدمش التلفزيون، سي رانا قارينا كاع droite. تحياتنا لكم. نسمو directement دايما الفنانة المصرية المتالقه انغام. لوحة بحته. بهتة، حاجة بهتة. إيه. مرحبا بكم، على سلامتكم، مرحبا. زي الطفل الوقت لما بيغلطوا. ان شاء الله تجيبي الباك. Restez branchés معنا، مرحبا على سلامتكم. Deuxième دوكا نتلاقاو في الفيسبوك، اروحوا directement الفيسبوك. Merci. Après الانستغرام دوكا نروحوا directement الفيسبوك، مرحبا بكم.